اليوم عندنا فيديو، هذا الفيديو رح يكون عن ان الثلاجات بتشتي الدنيا تلج، محلى التلج محلى التلج. اليوم ثلاجتنا رح نلعب في الثلج. عم بتشتي الدنيا تلج وفيه مبسوطين. اليوم 18 فبراير 2021. اليوم 18 شباط 2021. تلج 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 نزل وغطى كل المرج. تلج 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 نزل وغطى كل المرج. احنا رح نعمل اليوم كمان رجل ثلجي. هذا الثلج رح العب بالثلج، بس هش ما تحكوا لصاحبتي اللي بالمدرسة اني رح ارمي هاي عليها. ايوه كمان صديقتنا هي بالمدرسة تعرفنا. كل الناس بيلعبوا ثلج. سوسو بالثلج. سوسو العب الثلج سوسو. wow، الدب القطبي. النوب النوب، ايوه. عم يعملوا رجل من الثلج، كتير حبوه كتير حبوه، على أنفه حطوا جزرة ولفحة حلوة بيهدوه. سوسو عم تعمل رجل ثلجي، يلا يا سوسو. يلا نركض نكرش كاج ونعمل رجال من الثلج. يلا نركض نكرش كاج ونعمل رجال من الثلج. هينا احنا هذا رجل ثلج. عم يعملوا رجل من الثلج.